Everybody sing that shit. Yeah. مشاهدينا، وصلنا للمسابقة اللي عليها غادي تعلن العمرة الثانية المهداة من طرف برنامج لاله العروسه، واللي غادي تفوز بها وحده من الامهات، عدا طبعا ممثلة مدينة طنطان اللي فازت بها في ال prime السابق. اذا كيف ما كتشوفوا، المسابقة كتركز عندكم هنا 50 يعني كرتونة او هديه، كاين يلا خمسة اللي فيهم الهدايا، الشيء الاخر خاوي. غادي تحاولوا انكم تشوفوا، يعني تحلوا تشوفوا اللي خاوي واللي عامر. اللي عامرة غتجيبوها تحطوها حداكم، وفي هذيك الهدية كاينه نقطة اللي من بعد غادا تنسب لكم. فاهمين؟ عندكم دقيقة و30 ثانية، ياك فاهمين؟ صافي مفهومه. وينطلق العداد، دقيقة و30 ثانية. ما تنساوش الوقت. اللي لقيتوها عامرة كتاخدوها كتحطوها حداكم في الطبلة. حيدوها من الكرتونه وحطوها حداكم. انتهى الوقت، تفضلوا الاماكن. لا، انتهى الوقت، صافي، تفضلوا الاماكن ديالكم، تفضلوا الاماكن ديالكم. المفروض انهم يخرجوا من الكرتونه، لكن معليش غادي نهبط هذه على ود الكاميرا. اذا غنبداو بهنايا ممثلة مدينة طنطان. ممثلة مدينة طنطان، إذا نقطة، ولكن كاينة مفاجأة أخرى، هو أنه حصلت على نقطة، ولكن أيضا هذه هدية من البرنامج لممثلة مدينة طنطان، هذه ديالك. هنايا طنجة ياك، رباط. إذن كاين هنايا طبعا النقطة مع الهدية، وهي لاله العروسة، وها ال Prime Days، وها المسابقة المتعلقة بالعمرة. إذن ممثلة مدينة الرباط كتفوز بهذا الجهاز طبعا مع 5 ديال النقاط اللي هي مكتوبة فيه، ها هي. وغنشوفوا الجائزة الثانية، 2 ديال الكراتين ياك. هذه لاله غادا تكون الله يعطيه الصحة اللي دار هاد لومبالاج، يضحك حميد. أنا دابا هي بحال أنا لعبة، بحال أنا دابا لعبة المسابقة. يلا عطيوني الطوب، عطيوني الكرونو. Vapeur او ال grille-pain حتى هو 3 ديال النقاط. اذا عندك في المجموع 8 ديال النقاط، وكتفوزي طبعا بالتلفزيون وبال toaster. هنايا طنجة، ياك؟ ورزازات ما حصلتي على والو، تحتي في الكراطن كلهم خاويين. معليش، هنايا طنجة، للاسف طنجة ما كاين حتى شي، جبتيها خاويه. اذا كانت هذه هي المسابقة المتعلقة بالامهات، واللي طبعا فيها العمره. غادي نذكركم بالنقاط اللي حصلوا عليهم، لان من بعد غنعاودوا ناخذوا النقاط كيف درنا في ال prime السابق من عند ولادهم، طبعا الا كانوا هما موافقين. نذكركم بالنقاط اللي حصلوا عليها. بالنسبة لورزازات لاله نجمه، للاسف 0 نقطه. طنجه ايضا للاسف 0 نقطه. لاله جميلة من طنطان نقطة واحده. والرباط لاله نجيه 8 ديال النقاط. مع العلم انكم يعني ربحتوا النقيطات وربحتوا حتى الهدايا اللي عليها النقيطات. اذا غنمشيو لتكملة المسابقة طبعا وتكمله النقاط، ونشوفوا الازواج واش يعني اللي بغيتوا تعطيو النقاط للامهات ديالكم. خذوا les tablettes ديالكم الا سمحتوا، ويمكن لكم تعطيو من رصيد ديالكم النقاط اللي نتوما كتشوفوهم مناسبين. يلا تفضلوا تفضلوا. طبعا طنطان ما غاديش معفيين، لان اصلا ربحوا العمرة في ال prime اللي فات، فغادي تبقى ما بين ورزازات، طنجه والرباط. وإلا سمحتوا وريونا. تفضلي حوريه. انوار، بغينا نعطيو العمرة لخالتي ناجيه، باش حيتاش عندها واحد المشكل انها مريضه، وحنا بغينا نعطيوها العمره، ما بغيناش نحيدو عليها. حتى هذا منطق. اذا 0 نقطه. طنجه ايضا 0 نقطه. والرباط؟ ما نقدرش نقول لك. مادام ان الزملاء ديالنا عطاو 0 نقطه، وخالتي هي اللي جايبه النقطة الاولى، donc راه كلشي باين. على العموم بلا مبررات، يعني نتوما ماشي مجبرين انكم تعطيو مبررات. والفائزه بالعمرة الثانية المهداة من طرف فريق العمل وبرنامج لالا العروسة تعود لممثله مدينة الرباط العاصمه، لالا نجيه. مبروك لالا نجيه العمره. تفضلي لالا نجيه والميكرو ديالك. تفضلي، عطيها الميكرو عافاك. تفضلي معايا. لالا نجيه خدات العمرة ديالها، كتفوز بها في ال prime الخامس للدورة 11 برنامج لالا العروسه، وكتفوز بها في المسابقة ديالها. يعني خديتيها على دراعك، وخديتي معاها جهاز تلفاز، وطبعا خديتي معاها حتى الغلايه ديال الماء. ماشي غلايه، ماشي ديالي. ماشي ديالك؟ شنو، toaster انتيا؟ اذا انتيا ال grille-pain. قالت لك لا ماشي ديالي. هو الحق. الحق حقي. قولي لنا كلمه، شنو الشعور ديالك؟ الشعور ديالي بالفرحه ديالي باش جاتني العمره، ما تتصورش شحال البال. اول مرة غتمشي اول مرة عمره؟ غنمشي للعمره، وانا فرحانة بزاف بزاف. جبتها على دراعي، ما عطاني حتى شي حاجه. الحمد لله. وحنا فرحانين ليك، حنا فرحانين لك لاله نجيه. الله ان شاء الله، ان شاء الله عمره مبروكه، وان شاء الله بالشفاء والصحة والسلامة والرزق والستر ان شاء الله. مشاهدينا، احنا مازالين مواصلين معكم مسابقاتنا، غادي نمشيو مسابقات خارج البلاطو. عبد الصمد، مساء الخير.